يا بشار يا كر يا جحش يا حمار. نعم في ديبك يا اسماء، عوفتيني تيابي، الله يقصف لي عمرك. ولا بشار صار لي ساعة بعيط، ليش ما عم ترد علي؟ ولي يا اسماء احترموني شوي، قولوا كنت رئيس. احكي معي لو مرة بحياتك برومانسي، اعتبريني مثل كلب أليف وعم تتغزلي فيه. سمعيني بس شي مرة قصيدة حلوة بدل ما عطول على رايح والزاي بتبهدلوني. طيب اسمع هاي القصيدة بعدها بتروح بتقوم تجلد جريات. منيح هيك يا حيوان؟ قال يا بشار الأسد يا إرهابي يا مفجر أعصابي، أنت مطلوب لأنك أعز أحبابي. يلا قوم قلع جلي جليات وبلا كتر حكي وحاج أكل هوا، أنا ما بشبح لإلك، سمعان ولا؟ تضربي أنت والقصيدة اللي من وسي. آخ هلا بتشوف، رايح طبق بوتين عشان يروح لك على سوريا. روحي هوية يعني الصحيح بلكي ضبطته لبوتين وغيرته، والله عن جد بذتني في سوريا. أنا لازم أقوم صالح أحسن ما آكل هاي المعلقة، والله الشعب السوري خصوصا إدلب بخوذقني، خصوصا أهل إدلب والله بفرزوني بأرانب وبطعموني تعيبيات، وإذا رحمني على الدير بيقتلوني في الصرامة يا ويلي.